في ناس بتعدي في حياتنا بتسيب في قلوبنا علامة ما بتتمسحش. ناس لما كنا واقعين مد ايديهم لينا من غير ما نطلب. ناس وقفت جنبنا من غير حساب، من غير مصلحة، من غير حتى ما نستوعب احنا محتاجين مين. كانوا هما موجودين. في عز تعبك هتلاقي اللي شايلك، وفي وقت حزنك هتلاقي اللي بيطبطب عليك من غير ما تتكلم. الناس دي عمرنا ما هننساهم، ولا هنقدر نجازيهم، ولا حتى نوفيهم حقهم. كلمة شكر قليلة عليهم. دي ناس لما الدنيا ضلمت حوالينا كانوا هما النور في عز العتمة. لما الكل اختفى هما اللي فضلوا. ناس قلبها نضيف، جدعة، أصيلة. وجودهم بيهون علينا كتير. بس في المقابل في ناس تانية، ناس كنا فاكرينهم ظهر وسند، بس أول ما احتاجناهم كانوا أول ناس تمشي. سابونا واحنا في قمة وجعنا، ووجعهم الحقيقي كان في بعدهم مش في أذيتهم. ناس مواقفهم بينت معادنهم، وبينت إنهم ولا كانوا سند، ولا كانوا عشرة، ولا كانوا حتى يستحقوا وجودهم في حياتنا. الناس اللي سابتك وقت الشدة، اللي اختفوا من غير حتى وداع، اللي عملوا نفسهم مش شايفينك وانت بتغرق، دول وجودهم زي عدم، ويمكن عدمهم أريح بكتير. لأن اللي ما يسندكش في ضعفك ما يستاهلش يشوفك في قوتك. افتكر دايما ان الأصل مش في العدد، الأصل في الجدعنة، في المواقف، في الإيد اللي اتمدت ليك وانت محتاج، مش وانت ناجح. علشان كده عمري ما نسيت ايد ساعدتني، كانت حنينة، كانت صادقة، كانت نور. ولا هنسى ابدا ايد سابتني وهي عارفة اني محتاجاها، وهي شايفة ضعفي وسايباني اضيع لوحدي. الدنيا دي غريبة بتعلمنا كتير، وكل وجع بيعدي علينا بيكشف لنا وشوش، وبيظهر لنا ناس على حقيقتها. بس برضو لازم تعرف ان الدنيا ما بتقفش على حد، ولا لازم نزعل على اللي مشي وسابنا، ولا لازم نزعل على اي حد مش جدع. اللي ما شافكش وقت تعبك ما يستاهلش يشاركك فرحك، واللي باعك في عز احتياجك ليه ما ترجعلوش تاني مهما حصل. خلي في حياتك مكان للناس اللي بتحبك بصدق، اللي ما بتتأخرش عنك، اللي وجودهم راحة. واقطع الطريق، اقطع الطريق قدام كل حد سلبي، كل حد وجوده بيأذيك، كل حد بيتعامل معاك على حسب مصلحته. في الآخر احنا مش بنعيش بعدد الناس اللي حوالينا، احنا بنعيش بقيمة الناس اللي حوالينا. وكل موقف بيعدي علينا ربنا بيحط فيه رسالة ليك، بيقولك شوف مين ليك ومين عليك. خد بالك، القلوب الطيبة عمرها ما بتتكرر، والإيد اللي اتمدت لك بحب هي أغلى من 1000 كلمة. وكل حد تخلى عنك ربنا هيبعده عنك بطريقته. وصدقني في ناس وجودها نعمة، وناس غيابها رحمة.